أخرج أبو داود رحمة الله عليه بإسناد صحيح عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه وعن أبيه قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، فمن أداها قبل الصلاة أي قبل صلاة العيد فهي زكاة مقبولة، أي تعتبر زكاة فطر. ومن أداها بعد الصلاة يعني تأخر حتى بعد صلاة العيد فهي صدقة من الصدقات، يعني يقبلها الله كصدقة لكن لا تقبل زكاة الفطر. لذلك يقول ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه: كانوا يخرجونها أي زكاة الفطر قبل العيد بيوم أو يومين. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه كما أخرج الجماعة البخاري ومسلم وأهل الستة كتب الستة، قال بل السبعة، الجماعة هم السبعة، قال ابن عمر: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان. كم المقدار يا ابن عمر؟ قال: صاعا من تمر. الصاع هو 4 أمداد، هذا هو المد، مجمع الكفين يقال له مد، 4 أمداد ملء الكفين يقال له صاع. صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. وقال أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وأرضاه كما في البخاري ومسلم: كنا نخرج زكاة الفطر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام، والطعام المقصود به الحنطة وليس جنس الطعام كما ظن البعض. الدليل لأنه قال صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب، فأو هذه تدل على أن صاعا من طعام نوع من أنواع الطعام يختلف عن الشعير. فما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم بعد صاع من طعام لم يقل كنا نخرجها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام من شعير أو أقط أو تمر، لا، بل قال صاعا من طعام أو. فالقول الصحيح بأن المقصود هنا الحنطة، القمح، صاعا من طعام. لذلك كان حتى في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يقولون: اذهب إلى سوق الطعام، ويقصدون به سوق الحنطة. صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب. في رواية لمسلم، وهنا انتبه معي، فيها زيادة، قال: فلم نزل كذلك حتى قدم معاوية المدينة، يعني من الشام، فقال: أرى مدين من سمراء الشام، نوع فاخر، هو أغلى من أنواع الحنطة، أغلى من بقية الأصناف. أرى مدين من سمراء الشام كصاع من تمر، فتبعه الناس. يقول أبو سعيد الخدري معناها أن معاوية رضي الله عنه لم ينفرد بهذا القول، بل تبعه جمع من الصحابة والتابعين والعلماء والفقهاء. لذلك يقول: فتبعه الناس. أما أنا رضي الله عنه وأرضى أبو سعيد فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، يعني صاعا، سواء كان سمراء الشام أو غيرها. وهذه وجهة نظره رضي الله تعالى عنه وأرضاه، ووجهة نظر. وهذه المسائل التي فيها اختلاف بين الصحابة لا يجوز لأحد كائنا من كان أن يبدع قول أو يرفض قول، بل له أن يتبع قول العلماء الذين يرجحون قولا على قول، له ذلك، لأن العلماء اختلفوا هل يجب إخراج زكاة الفطر طعاما أو يجوز إخراجها نقدا للمصلحة. فيها خلاف بين العلماء. جمهور العلماء، وهو المعتمد
في المذهب المالكي والشافعي والحنبلي رحمة الله على الجميع بوجوب إخراجها طعاما، ولا يجوز إخراجها نقدا. القول الثاني بجواز إخراجها نقدا، وهو قول عمر بن عبد العزيز الخليفة العادل. هل يجرؤ أحد أن يقول بأن هذا القول بدعة؟ وقد قال به عمر بن عبد العزيز، كما أخرج ذلك ابن أبي شيبة، وابن أبي شيبة صاحب المصنف يؤيد القول بإخراجها نقدا. عمر بن عبد العزيز رأى بجواز إخراج زكاة الفطر نقدا. أبو حنيفة، سفيان الثوري، الأوزاعي، كبار أئمة الدين، طاووس، الحسن البصري، يحيى بن معين المحدث العلم، البخاري صاحب الصحيح يؤيد جواز إخراج زكاة الفطر نقدا. حتى من بعض الشافعية كالرملي يجيز إخراجها نقدا. أصبغ من المالكية رحمة الله على الجميع، من كبار علماء المالكية، أصبغ، ابن وهب، ابن أبي حازم كذلك، كلهم يجيزون إخراج زكاة الفطر نقدا. الإمام أحمد له في المسألة 3 أقوال. من أقوال الإمام أحمد كما ذكر ذلك ابن تيمية جواز إخراج زكاة الفطر نقدا إذا كان فيها مصلحة للفقير. ابن تيمية يؤيد القول بجواز إخراجها نقدا إذا كانت لمصلحة الفقير. أي إنسان يحترم نفسه يقف أمام هذه الأقوال معظما، سواء أخذها أو أخذ بالقول الآخر، كلها أقوال محترمة. أما تسفيه قول فهذا لا يخرج إلا من السفهاء. لذلك يجب أن يحترم الإنسان نفسه إن ذكر خلاف أئمة الدين في مثل هذه المسائل. لذلك العلماء يختلفون ما هو مقصد الشرع في إخراجها طعاما. هل النبي صلى الله عليه وسلم قصد الطعام هذه الأنواع تحديدا أو لا، إنما قصد سد خلة الفقير؟ القول بأنه سد خلة الفقير قوي جدا، وكما حتى العلماء الذين قالوا بإخراجها طعاما كلهم قالوا بأن من حكم زكاة الفطر هو إغناء الفقراء عن الطواف، يعني سؤال الناس والطواف على البيوت، يسألون الناس ويتسولون، إغناؤهم عن الطواف في هذا اليوم. إذن فهل يغنيهم عن الطواف في هذا اليوم إعطاؤه صاع شعير وفاتورة الكهرباء لم تسدد، أجرة الشقة التي يسكنها لم تسدد، ابنه مريض يريد أن يعالجه فلم يسدد؟ هل هذا فعلا سددنا خلته وأغنيناه عن الطواف في هذا اليوم؟ ماذا يصنع بالشعير؟ الحبيب صلى الله عليه وسلم حين فرض هذه الأنواع على الصحابة إنما أراد التسهيل عليهم، لأنه كما ذكر ابن خلدون وجمع من المؤرخين بأن النقد في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن متداولا بكثرة، بل كانت معظم تجارتهم مقايضات بين الأعيان. النقد كانوا يستوردونه دينارا ودرهما من الروم وفارس، لذلك أراد النبي صلى الله عليه وسلم التسهيل عليهم، وفي زمانهم كانت سد خلتهم هو بهذه الأنواع من الطعام، فهو أسهل للمنفق وأسهل للفقير. لذلك أخرج البخاري حديثا معلقا لكن مجزوما به في صحيحه عن معاذ رضي الله عنه وارضاه حين أرسله النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليمن وأمره أن يأخذ منهم الزكاة شعيرا وذرة. فماذا قال معاذ؟ قال معاذ: ائتوني بثياب، خميص أو لبيس، ائتوني بعرض ثياب، يعني نوع ثياب، خميص أو لبيس، أي نوع من الأنواع، خميص سواء كان رقيقا أو لبيس كان متينا سميكا، خير
بدلا من الشعير والذرة. تخيل النبي صلى الله عليه وسلم يقول له خذ، لكن فهم معاذ فقيه بأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يقصد هذا النوع تحديدا، إنما هو يريد أن يسهل عليهم. فمعاذ رضي الله عنه وارضاه رأى أن الأسهل هو أن يأخذ منهم الثياب، لأن الثياب عندهم أسهل لهم، لذلك قال بدلا من الشعير والذرة خير لكم، أسهل عليكم وخير لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ينتفعون بها أفضل من الطعام، وأنتم هذا أسهل لكم. ومن أدلة المجيزين أيضا قوله صلى الله عليه وسلم: من بلغت عنده صدقة بنت مخاض وليست عنده وعنده بنت لبون أرقى وأغلى قبلت منه ويعطيه المصدق 20 درهما أو شاتين. فإذا جاز أخذ القيمة من الزكاة المفروضة على الأعيان، جاز من باب أولى أخذ القيمة في الزكاة المفروضة على الرقاب كزكاة الفطر. لذلك ما المقصود الشرعي من الأذان؟ هل المقصود هو التزام الطريقة التي كان بلال رضي الله عنه وارضاه يؤذن بها من غير ميكروفون، أو أن المقصد الشرعي هو إبلاغ الصوت قدر المستطاع، لذلك كان يرفع صوته؟ فنحن نستخدم الميكروفون لأننا فهمنا أن المقصد الشرعي من الأذان هو تبليغ الصوت وليس التزام طريقة معينة كانت هي السائدة في زمانه صلى الله عليه وسلم. كذلك في زكاة الفطر، من أخذ بهذا القول أو أخذ بهذا القول كلاهما صحيح وكلاهما يؤجر صاحبه. الدليل، لذلك لا يخف إنسان، لا أنا أخاف إن أخرجتها طعاما ولم أسد خلة الفقير لن يقبلها الله، أو إذا أخرجتها نقدا وخالفت لم يقبل. لا، ما دام هناك قول معتبر للعلماء وله دليله جاز. الدليل قوله صلى الله عليه وسلم في الصحيح: لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة، كما في غزوة الخندق. ولفظ هذا الحديث لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة، هذا الأسلوب هو أقوى بكثير من حديث الباب في زكاة الفطر. فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام أو صاعا من تمر أو صاعا من شعير، كما في حديث ابن عمر أو في حديث أبي سعيد الخدري. هذا أقوى. لا يصل نهي، ولا يوجد هناك نهي في إخراج النقد في زكاة الفطر، لا يوجد أي نهي. هنا نهي: لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة. فهم بعضهم أدركتهم اقترب المغرب أو شكت الشمس أن تغيب وهم في الطريق إلى بني قريظة للثأر منهم. أسأل الله أن يبلغنا الثأر من المجرمين الصهاينة. أدركهم مغيب الشمس فصلى بعضهم في الطريق. هل يقول أحد ها أنت خالفت حديث النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا، هو فهم من حديث النبي صلى الله عليه وسلم الاستعجال. لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة، استعجل. وليس المقصود، هكذا فهم، أن أترك الصلاة حتى تغيب الشمس ولا أصلي إلا بعد. وآخرون لا، التزموا الحديث، فلما جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم لم يوبخ أحدا منهم ولم يقل لأحد لا أنت معذور لكن أعد الصلاة لأنك أخطأت. مقبول. من صلى في هذا الوقت مقبول، ومن صلى في ذلك الوقت مقبول. العبادة مقبولة يا أحبابي. الله غفور رحيم، الله يقبل. لذلك إذا اجتهد الحاكم فأصاب فله أجران، وإذا اجتهد فأخطأ فله أجر واحد. فهذه المسائل لا يجوز لأحد أن يبدع قائلها. والله سبحانه وتعالى ما فتح بابا من أبواب الساعة على المسلمين فيجرؤ أحد أن يضيقه. نعم، يجوز لأحد أن يرجح قول على قول، ولا يجوز له أن يبدع أحد الأقوال. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. اللهم صل وسلم على حبيبنا وقرة أعيننا محمد صلاة دائمة سرمدية ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. لا عيد للمسلمين إلا بتحرير المسجد الأقصى.
لن تقر أعيننا بعيد إلا برؤية هذا المسجد حرا مطهرا من دنس اليهود. اللهم إنا نسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت. اللهم صب غضبك وسخطك على الصهاينة المجرمين، اللهم العنهم بلعنتك، اللهم العنهم بلعنتك، اللهم اهزمهم وانصر المسلمين عليهم. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وعلى إخواننا في غزة صبرا، وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم احفظهم بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بعظمتك أن يغتالوا من تحتهم. اللهم احقن دماءهم، اللهم صن أعراضهم، اللهم سدد رميهم، اللهم ألهمهم رشدهم، اللهم وحد صفهم، اللهم اجمع كلمتهم. اللهم احفظهم بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بعظمتك أن يغتالوا من تحتهم. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا شهيدا إلا قبلته، ولا أسيرا إلا حررته، ولا ضالا إلا هديته، ولا محروما إلا أعطيته. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين بهداية الحكام والمحكومين إلى طريق القرآن، طريق العدل والعز في الدنيا والسعادة والنعيم في الآخرة. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.